ايوه، شكل الباب اتسكر. واضح ان الباب اتسكر لان شافونا من كاميرا وسكروا الباب. واللي باين عندنا بنت جراني هذه المره كانه كبير شوي، كانه اكبر من الوضع الطبيعي. يلا بسم الله الرحمن الرحيم، شنو من تري وراه؟ والله ترى ما اعرف. اوه ماي جاد، كان في جسر والجسر اتسكر. الله يعين يا رب. وهذا باب البيت. هاي كل مرة رحنا مكان كان تصير كارثة، يسكر علينا الباب. شافنا الجد. اوه ماي جاد، شافنا الجد وعطانا طلقة. واتوقع الحين راح تبتدي اللعبة. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف نهرب اليوم الأول؟ ابتدينا حاليا مع لعبة جراني.